طبعا في البداية انا هبدأ دلوقتي ان انا اظهر لحضرتك الجزء التاني من فيديو الصينية اللي هي اساسا صينية صب حر. يعني ايه صينية صب حر؟ يعني حضرتك انا ما معيش قالب سيليكون اشتغل فيه او اصب فيه مادة الريزن بتاعتي علشان اطلع قالب السيليكون. كل الناس اللي متابعاني على القناة واللي شافت الفيديو اللي فات كان الجزء الاول من فيديو الصينية ده. وانا في الفيديو اللي فات عملت قدام حضرتك الخطوة الاولانية، بحيث ان احنا صبينا الصينية وكمان معاها حتة الخشب اللي باينة قدام حضرتك دلوقتي. طيب انا في الفيديو اللي فات عملت الصينية ازاي؟ جبت الريزن بتاعي والخشبة واللون وجبت الاكريليك وقفلت الصينية كويس جدا جدا جدا، بحيث ان الريزن ما يسيلش مني والشكل يكون متقفل معايا كويس الى حد ما، علشان ابدأ ان انا اعمل اول صبة من الصينية اللي ظهر قدام حضرتك دلوقتي. بعد 24 ساعة الصينية بتاعتي نشفت تماما، والمفروض اساسا ان انا ما كنتش اسيبها تنشف. المفروض الورد اللي هيظهر قدام حضرتك دلوقتي واللي انا بحطه على طبقة الصينية اللي هي الطبقة الاولى، المفروض الورد ده كنت احطه لما الطبقة كانت بتلزق. لكن الفكرة اساسا ان انا وقت التصوير وقت المونتاج بياخد مني وقت بجانب الشغل الاساسي بتاعي، فانا ما كانش عندي وقت اساسا ان انا اصور الفيديو ده. فبالتالي المفروض دلوقتي ان انا هرتب الورد بتاعي اللي هو اساسا ورد مجفف مستورد. الورد ده يا جماعة انا ببيعه على قناة ايبوكسي وورلد، فكل الناس اللي محتاجة الورد ده او اي نوع ورد تاني ممكن تشتريه مني بكل سهولة. ببدأ دلوقتي ان انا مثلا افتح العلبة بتاعتي وببدأ ان انا ارص الورد بتاعي. طيب الفكرة اساسا انا لما اجي احط طبقة ريزن تانية الورد ده كله هيروح على الارض، وهتلاقيه راح يمين وشمال، والرصة اللي انا بعملها ديت لمجرد فيديو او شو فقط. لكن المفروض او الطبيعي اللي انا اعمله ان انا اول صبة اللي هو الصبة الاولانية اللي متلونة قدام حضرتك ديت كنت استنى ان الريزن يكون بيلزق او الى حد ما لسه طري، وبعد كده ابدا ان انا احط الورد بتاعي. فالورد بتاعي اول ما بيتحط على الطبقة ديت المفروض ان هو بيلزق تماما وبينشف مع الصبة الاولانية. نيجي للمرحلة اللي بعد كده، والمرحلة اللي بعد كده احنا خلاص عملنا اول صبة وعملنا كل حاجة وفرشنا الورد. المفروض اننا نعمل صبة تانية للصينية ديت علشان الورد كله يكون ما بين النص، يعني ما بين الطبقة الاولى وما بين الطبقة التانية. فبالتالي الصينية هيكون الورد من الداخل والشكل هيكون معانا كويس جدا في النهاية. تابع معايا الفيديو ده للنهاية وما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. طيب نفس الحوار هنستخدم الريزن الكوري اللي واضح وباين قدام حضرتك دلوقتي، واحنا هنستخدم حوالي 300 جرام من الريزن وكمان عليهم 100 جرام من المصلب، لان نسبة الريزن الكوري 3:1. والمفروض حضرتك لما تيجي تقلب بالراحة وفي اتجاه واحد علشان البابلز وعلشان السخونية وعلشان كل حاجة تكون صح معاك تماما مليون في المية. وشرط ان حضرتك لازم تستخدم الميزان الحساس. يا جماعة والله السؤال ده بيجيلي على القناة اكتر من مرة في اليوم. السؤال ده الناس كل شغلها بيبوظ بسبب ان حضرتك بتكسل تجيب ميزان حساس. الناس بتستخدم سرنجة، الناس بتستخدم كوباية معيار. الكلام ده مش صحيح، الكلام ده مش اكيد، حتى لو صحيح هيكون بنسبة 30 40 50%. لكن الصح والاكيد بنسبة 100% هو الميزان الحساس، لان الميزان الحساس هو اساس شغلك، هو اساس النسب بتاعتك، اساس ان الريزم بتاعك يتصلب، اساس ان الشكل بتاعك يكون كويس معاك، اساس ان الالوان تكون كويسة معاك. فانت لو ما عملتش الخطوة بتاعت الميزان الحساس فانت كده خلاص، يعني الريزن مش هينشف منك، هيلزق منك، هيكون طري، هيكون حاجات كتير. فانت ممكن تتفادى الكلام ده كله بانك تشتري الميزان الحساس اللي معايا في الفيديو بتاع النهارده، اللي هو الميزان الديجيتال الرقمي. ممكن تشتريه مني، او لو مش عايزه ممكن تشتري اي ميزان حساس من اي حد بتاع ادوات منزلية بسعر ارخص، وبرضه هيكون شغال معاك. وانا بشتغل بالنوعين، يعني على حضرتك عايز الميزان ده اشتريه، عايز الميزان ده اشتريه. لكن فكرة ان حضرتك تشتغل بسرنج او كوباية معيار ده مش من الصح ومش من الطبيعي. وما تجيش بعد كده تلوم نفسك او تلوم حد او تلوم اساسا اللي هو انت متابعه في حتة انه لا ما قالكش المعلومة دي. انا الالف مرة على الفيديو بتاعي، الالف مرة على القناة، الف مرة على كل المواقع اللي انا بدخلها، يا جماعة افضل حاجة انك تقيسوا بيها النسب بتاعتكم هو الميزان الحساس. ويفضل ان الميزان يكون كويس معاك علشان النسب في النهاية تطلع مظبوطة والشكل يكون صحيح معاك تماما مليون في المية. نيجي للمرحلة اللي بعد كده، والمرحلة اللي بعد كده ان انا خلاص جبت كوباية الريزن بتاعتي اللي هو اساسا الريزن الشفاف، وببدأ ان انا اصب على الطبقة التانية اللي هو اساسا انا صبيت الطبقة الاولى من طبقة الريزن، وبعد كده حطيت الورد بتاعي اللي هو الورد المجفف،
بعد كده ببدأ ان انا اصب الصبة التانية من كوباية الريزن بتاعتي. طيب حضرتك بقى عايز تحطها شفافة، مفيش مشكلة. عايز تلونها بلون شفاف، مفيش مشكلة. الفكرة انك برضو هتستنى ما بين 24 ساعة ل 48 ساعة علشان الشكل بتاعك النهائي ينشف معاك وتقدر تطلعه من قالب السيليكون، اللي هو قالب السيليكون الصب الحر اللي انا عملته. وزي ما واضح قدام حضرتك دلوقتي، انا بحاول بكل الطرق ان انا افك اللي هو شكل الصينية بتاعتي من الاكريليك بكل سهولة. الاكريليك هيتفك معاك، لان يا جماعة الريزن ما بيلزقش على الاكريليك اللي هو اساسا بلاستيك، مش هيلزق عليه. بفك الشمع، بفك البلاستيك، بفك كل حاجة علشان في النهاية اوري لحضرتك شكل الصينية اللي طلع معايا. وهتبدأ بقى في مراحل تانية. المراحل التانية ديت بقى طول ما انت شغال صب حر ممكن تألف وممكن تبدع وممكن تعمل كل اللي انت عايزه، طالما مفيش فكرة محددة في دماغك او مفيش شكل انت محدد بيه زي قالب السيليكون. تقدر في اي وقت من الاوقات وانت شغال صب حر تفنن وتبدع في الشكل اللي انت محتاجه. فاحنا مع بعض هنشوف دلوقتي على قناة ايبوكسي وورلد والأول مرة صينية صب حر. الجزء التاني ده يا جماعة، الناس اللي متفرجتش على الجزء الأول هتلاقوه في الديسكريبشن تحت، لأن الفيديو ده طويل جدا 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 وهيدخل في مراحل صنفرة كتير وفيديوهات كتير. فأنا صممت إن أنا أقسم الفيديو ده علشان كل الناس تستفاد بالمعلومات اللي تتقال في كل فيديو. زي ما واضح وباين قدام حضرتك دلوقتي، ده شكل الصينية معايا بعد ما خلاص عدى 24 ساعة من الصبة الأولى وعدى 24 ساعة من الصبة التانية. المفروض دلوقتي إن احنا بندخل في المراحل التانية. ايه هي المراحل التانية؟ إنك تظبط الصينية بتاعتك بقى، تصنفرها، تعدلها بحيث إن الشكل يكون معاك كويس. يعني يا جماعة كده الصينية ما خلصتش، علشان الناس اللي مفكرة إن دي الصينية، لأ لسه ما خلصتش. لازم الصينية دي تتصنفر، لازم في حاجات فيها تتكسر، في حاجات فيها تتشكل، في حاجات فيها تتلون. ده لسه كمان هتحتاج طبقة تلميع ولسه هتحتاج حاجات كتير. فانت لازم تتابع معايا الفيديو ده للنهاية وما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. طيب نيجي للمرحلة اللي بعد كده والمرحلة اللي بعد كده. والأول مرة على القناة بيظهر معايا جهاز أنا ما ظهرتوش قبل كده. الجهاز ده اللي هو الميني كرافت أو الميني دريل سموه زي ما تسموه. الجهاز ده انا هسمعك صوته ولازم تعرف استخداماته ايه، وانا هعمل عنه فيديو مخصص علشان حضرتك تعرف استخدامه هيكون عامل ازاي في الفيديوهات الجاية ان شاء الله. الجهاز ده انا كنت شاريه ب450 جنيه، في تقريبا 250 قطعة، اللي هو بيخرم وبيقطع ومش عارف بيعمل ايه. وهحاول بقدر من الامكان ان انا اسمعك صوته وهو فيه سرعات كتير وهنستخدمه مع بعض. وزي ما حضرتك شفت معايا ده جهاز الميني كرافت، لكن انا خلصت بيه اللي هو الحاجة اللي انا عايزها او الحاجة اللي انا محتاجها، وانا ما ظهرتوش قبل كده في الفيديوهات. لكن هعمل عنه فيديو مخصص وازاي نستخدمه وازاي نفكه وازاي نركبه وازاي نعمل كل حاجة فيه بالطريقة المحددة والصحيحة. طيب الصينية اللي معايا، الخشبة اللي انا كنت بصنفرها او بقطعها اتكسرت بالطريقة اللي باينة قدام حضرتك دلوقتي. فانا هعمل حاجة مختلفة. يعني بيقولك رب صدفة تقريبا خير من ألف ميعاد. تقريبا يمكن ده نصيب انها تتكسر علشان اعمل حاجة تانية او حاجة مختلفة علشان حضرتك تشوفها معايا والأول مرة برضو على القناة. ادي مثلا حصل معايا مشكلة، يعني انت حضرتك بعد ما صبيت الصينية الخشبة اتكسرت، يبقى حصل مشكلة معاك، انت كده هترمي الصينية؟ لا طبعا. طيب انت ممكن تعمل ايه تاني؟ لا ممكن نعمل حاجة تانية، صبة تانية، ممكن نصب تاني بشكل تاني بشكل تالت. الرزن يا جماعة بيقفش على فكرة، ما بيقفش على معلومة. لازم تفنن ولازم تبدع. مش معنى ان في حاجة مني باظت ان انا ارميها، لكن انا هوريك بالطريقة العملية او الطريقة الصحيحة على القناة اننا ازاي هنستغل الكسر ده ونستغله في حاجة اجمل وحاجة احسن بكتير من اللي هو الشكل الاول. ممكن الشكل التاني يكون افضل بكتير.
وانا على فكره صممت ان انا اكسرها. يعني انت يعني في الكواليس اساسا انا كنت جايب شاكوش واجنه والكلام ده، كنت عمال اكسر فيها علشان اكسر الخشبه متعمد، علشان اصب صبه تانية من لون كان عاجبني جدا من الوان المايكا. طيب هبدأ دلوقتي ان انا اعمل صبة بقى تانية او صبة تالتة، هنسميها صبة تالتة من الريزن الكوري. وهجيب مثلا النسب بتاعتي اللي هو الريزن اللي هو اللي في العلبة الخضراء، والمصلب اللي في العلبة الشفافة، ونفس الطريقة هقلب بالراحة وفي اتجاه واحد علشان البابلز. وكل المعلومات ديت انا ذكرتها في الفيديو ده والفيديو اللي فات والفيديو اللي قبله، فلو حضرتك متابع القناة من البداية هتعرف ان المعلومات دي اتقالت اكتر من مرة. طيب طول ما انت شغال في صب حر ممكن تبدع وممكن تبتكر. فانا حاليا هجيب لون من الوان المايكا اللي ظاهر وواضح قدام حضرتك ده. اللون ده تحفة، اللون ده جميل جدا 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 من الوان المايكا والدرجات اللي موجودة عندي وانا ببيعها على القناة. تقدر حضرتك تشتريها مني اي وقت. طيب بالنسبة للون ده مخصوص، اللون ده يعني يعتبر كان اخر لون من العبوات اللي انا اشتريتها او اللي جبتها علشان ابيعها. يعني انا طمعت في اللون ده بصراحة علشان اعمله في الفيديو ده وعشان اشتغل بيه. تابع معايا الفيديو ده للنهاية وما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، وبرضه مستني رأيكم في الكومنتس تحت. نيجي للمرحلة اللي بعد كده، والمرحلة اللي بعد كده ان انا جبت كوباية الريزن بتاعتي اللي هو الريزن الشفاف اللي واضح وظهر قدام حضرتك دلوقتي. ببدأ ان انا اخد الكمية المناسبة، وبأكد الكمية المناسبة من لون المايكا او من اي لون حضرتك هتستخدمه. كل ما حضرتك كترت الالوان الريزن مش هينشف معاك. حضرتك لازم تاخد الكمية المناسبة اللي تلون بيها الريزن فقط. لآخر مرة هأكد، حضرتك لازم تاخد الكمية المناسبة. طيب الكمية المناسبة ديت قد ايه؟ ده تقدير شخصي لحضرتك. يعني لا تحط كتير ولا تحط شوية، يعني ما تحطش نص العلبة، الكلام ده مش صحيح. والكلام ده من الآخر كده بعد كده هيسبب لك مشاكل ان الريزن مش هينشف معاك. فانا خدت الكمية اللي انا محتاجها وقلبتها مع كوباية الريزن بتاعتي، وببدأ ان انا اصب صبة تانية اللي هو مكان الخشبة اللي هي اتكسرت اساسا، علشان يبقى في النهاية ده شكل الصينية معايا. المفروض ان انا استنى 24 ساعة او 48 ساعة وافك الصينية بتاعتي. في معلومة مهمة انا قلتها الفيديو اللي فات، المعلومة دي قلت يا جماعة لازم نقفل الشكل بتاعنا كويس جدا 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 علشان الريزن ما يسيلش منك ويبقى مجهودك وتعبك راح على الارض. اهو المعلومة اللي انا قلتها لكم حصلت معايا، وقلت يا جماعة في الفيديو الجاي هقول لكم المعلومة ديت وهأكد عليها. انا واحد من الناس اللي هو من الاخر يعني محمود ذات نفسه اهوت الشكل ما تقفلش معايا كويس جدا والريزن سيل مني. فانا بطريقة ما يعني بطريقة ما كده انا حاولت ان انا اقفل الصينية بتاعتي، لكن ما كانش ظاهر في الفيديو طبعا. اللي هو فضلت اقفل في الصينية واعمل شكل هنا وشكل هنا، وحطيت اللي هو ورقة من تحت كده، ورقة زي ورقة المنديل تحجز الريزن شوية، وفضلت اقفل الشكل كويس جدا. وعملت صبة تانية، يعني حضرتك هتلاقي الشكل كله ملحوس كده ومبهدل لان انا صبيت صبة تانية، والظهر برضو حصل فيه تسريب. فانت لو مقفلتش الشكل بتاعك كويس جدا الشكل هيحصل معاك زي ما حصل معايا. واحد مكان كان هيقولك لا انا ازاي اظهر الكلام ده كله، الفيديو لازم يطلع بجودة كويسة صورة كويسة، انا هبين للناس اخطائي ليه. لكن انا لازم اوريك الخطأ اللي انا وقعت فيه علشان حضرتك ما تقعش فيه بعد كده. طيب انا كده خلصت الفيديو بتاعي، بتمنى من كل الناس ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب، واستنوا الفيديو الجاي لان الفيديو الجاي قوي جدا جدا جدا، هيكون ان شاء الله الصينية النهائية واضحة وظاهرة قدام الجميع. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.